مو ونارين تصوروا جنب بعض بحفلة أنس. شفت؟ وحد الله، تصوروا جنب بعض. كيف صوروا جنب بعض؟ لا لا. بحفلة أنس في YouTuber قال لبنت لا تعيطي بحبك. والله انه كلب هال YouTuber. بيستحيش على دمه. بس انا متوقع، انا متاكد انه كان يحكي اهدي مش بحبك.